المهم طالعين نحن. البس هاد يعني ما رحت فيه غير امبارحة، بس نضيف. اغلب الثياب اللي عندي كلهم بدهم اخذهم عند الخياط ورتبهم وهيك، ما بعرف ضب كل ثيابي اترك بدل قدامي. يعني مثلا اليوم البس هاد وبكره ولا البس هذا بكره على الطريق. بصراحة كتير مريح. شو بدي البس اليوم؟ رايحين العاب وهيك. في عندي هذا البنطلون الكحلي، البسه مع بلوزة ولا اتركه للطريق بكرة؟ محتارة. هاي ماما عم تضب اغراضها كمان، ونستفيد ندوم بدها تضب اغراضها. ثياب الاولاد يعني فينا نقول 90% مضبوبين بالكامل. ها عيوني. البس احلى ثياب. ليكني طلعت لك اجمل ثياب كتير حلوين، بس بدي اكويهم. شو بدك اكبر؟ شو كبار؟ كبار ثياب لإلي. ليكون جداد هدول كمان، بدنا نكويهم، وهدول لإلك كمان جداد. خليني اكويهم وجهزهم. ودانا كمان بدها ترتب ثيابها، بس اول شي خليني اكوي لي هذا الفستان رح البسه هلا. وشو اسمه، جهز الاولاد. شوف ريت شو امتى جاي مشان ننزل. بتوقع يمكن بعد شي ساعة بدنا ننزل، بتوقع يعني. بس خليني اكوي لهم ثيابهم نجهزهم. ومفكرة اضب مثلا بس السبدرينات، الشناتي تبعوتي، يعني احسن ما يضلوا، مشان انه عندي اغراض كتير. في عنا هون شيبسات ومكسرات وحبشكلات، كلها دول بدي اضبهم. بضل عنا بكره الصبح شو ضل عندي ضب؟ عصار وهيك اشياء عادي، يعني بكره بضبهم ما ناقصها. عرفتوا؟ بس اليوم المسا كلها دول بدنا نفضي. ايه يا عمري، هاي لمية تبعت فرشاية اسنان، اعطيها مريم شوي شوي، خديها من اخوك شوي شوي، اعطيني اياها خالصين. بس هدول القهوة وما قهوة والعصائر نضبها اخر شي بكيس وخالصين. بس الاكلات وهيك في اشياء ما رح اخذهم معي، وزعهم دغري يعني. بس المسويات في حدا حيجي ياخذهم، فلهذا السبب بس وزعت الاكل الغداء مشان يتغدون. ها عيوني. حطيتهم جوا. ايه شو يا عمري؟ بدك اياه ما بتشرب معي. هيك ثياب اولادي وشو شو نساوي كمان. ان شاء الله رح نعمل شيء كتير حلو لاغنيه في الاحلام، انتظروها. okay، هي اللي مره سربت لكم منها الاغنيه باللهجه الجزائريه المغربيه، بس انه السهل الممتنع يعني. اوف حلو. دخل المختار، ما تفكروا ما حدا تخانق، المختار بس يفوت هيك بيسكتهم اذا كانوا متخانقين. ما بدي احرق لهم المشهد، راجع لكم. زازا مصور كليبات كتير، مصور اخر اعماله كانت بدنا نروق، بدنا نهدى شوي، هو مصور اغنيه لهيفا وهبي. وينه؟ لا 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 لا، يعطيكم العافية، بدنا نروق، بدنا نروق وبدنا نهدى شوي. انا شو رح تعمل لي كليب؟ احلى كليب وحياتك، وحياتك احلى كليب. معلم عم يعمل مثل سامي الجزائري، يعني نزلوا الشارع. نزلوا الشارع. انه خلص خلص. okay خليني ارجع اطلع من ال location. لا وخليهم مرتاحين، بتلبكوا لانه ما متعودين الممثلين. هلا كلكم عم في كثير منكم عم بيقول لي انه ما عم تصور ما الممثل ما يعني اكثرهم حتى لقاءات تلفزيونيه ما بيطلعوا، ما بيحبوا. يعني كيف بدي اقول لكم، بحس حاله. يعني ذاك اليوم قاعدين انا والاستاذ جمال، قال لي يا اخي والله العظيم انا على الكاميرا، بس يا اخي والله ما بعرف، يعني باللقاء بتلبك يعني، فما متعودين هيك يطلعوا live. ما شاء الله علينا نحن منطلق. هن خلص بحبوا يكونوا هيك، شايفينهم بالتمثيل بياخذوا راحتهم، مبدعين الله يقويهم. بس مثلنا هيك نمسك كاميرا عن جد ما يعني نادر جدا ما تشوفوا حدا قادر يعمل هاي الحركه، في غير انا هيك عيني هيك ماكنه. خلصت ورايح هلا على البيت، ناخذ الاولاد ونروح نلعبهم، يقضوا لهم هيك يوم حلو، يقضوا لهم ساعتين ثلاثه ينبسطوا يلعبوا. نشوف وين بدنا نروح كمان، بكون صار وقت العشاء، الواحد اكيد بده يجوع بالنهايه. وماني مصدق بكره يجي لحتى نطلع على الشام وجيب لولو. بدي عضه. عم بدهم يمطوني على عدم على تعهد انه ما عضه. ما بعرف كذب اخي، بدي عضه والله، والله بدي عضه. اذا ما تصبحت بعضه وبسيت بعضه ما بيمشي الحال. حتى انتم بدكم تعضوها انا بعرف. فانا وقت عم عضها كانه العضه عم توصل لكم، كانكم انتم عم تعضوها معي. ولا شوف شو عم يعملوا. ماذا تفعلون ايها الاولاد؟ اين هي الست الوالدة؟ ليش ما لبستوا لهلا؟ ما لبسنا. ما لبستوا لهلا؟ يي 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 يي، لبسيهم يلا حبيبتي. شو يا عمري؟ اهلين يا عمري. شوفي، لا هاي الوقفة وراها إنا وأخواتها كمان. شو حبيبي؟ وين بدك إياني بشغلة؟ ايه يلا على راسي، على راسي. بلا قالت ريتشارد. لا اشهدوا على لا كل يا شيء. عمري. لا يا حبيبتي شوفي. لا يا عمري لا. شوفي يا لا حياتي. يا حبيبي لا. ايه يلا بتفضل. تعال وين تليفوني؟ من ال iPhone؟ كنت عم باخذ كم صورة. فحبيبتي مشان ما اطلع مثل طالب المدرسة يعني انا فهمت السيرة شو هي، انا بفهم هيك. انا ما بدي افهم على زوجتي، انا ما بدي افهم على زوجتي حماتي اللي انت. حبيبي خليك انت عم تاخذ صورة، خليك هيك. لا اخذت كم صورة ورجعت سكرت، انا ما بحب. لا حبيبي خليك هيك، هيك احلى احلى. شو احلى هيك. ايه حماتي اللي انت حياتي، اي بنتك ما بتقعد عاقلة. مو تتدخلي؟ لا. ليش مو تتدخلي يعني؟ يلا يا ماما يلا. اصلا بدي بنطلونه ما كثير بدي، حاسسه بده تقصير، شايفه؟ هو هيك موديله okay بس طويل يعني، حاسسه بده تقصير يعني، عرفتي؟ يلا فهمنا ترى بدنا نغير. وما عاد البس غير تي شيرت هيك لهون. لا حبيبي عرفتي؟ لا يا حياتي يا عمري انت. لا يا عمري. لك ليش استقبلتيني؟ انت اللي حكيت، انا ما كان هذا موضوعي. مو هذا موضوعنا؟ لا. عن جد عم تحكي؟ عن جد عن جد عم تحكي؟ ايوه. لا ما عملت غير شيء يعني، ما ما شوفي. مش لازم تكوني عامل شيء. طب ليش وقفتي لي هيك بنص شو اسمه؟ طب ليش ليش ما فهمت؟ انه ليش خايف؟ لا مو خوف حبيبتي، احترام تقدير للمرأة، انتم بتعرفوني انا من يوم الله خلقني بقول لهم دائما انا مع الاتحاد النسائي المناضل المناضل المكافح المكافحة في منزلها. يعني مثلا قلت لك ال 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 لا اهلين حبيبي، بدي اياك بموضوع. طلع بكل شيء بقلبه. اذا طالع مشوار ما حدا جاب سيرة ما هيك؟ يعني حكى كل شيء. يعني والله واقسم بالله العظيم. يعني ما وقفت وين كنت مع مين؟ هذا لا حبيبتي بس هي تفاهة، انا يعني كيف بدي اقول لك بحترمها يعني، مو بخاف منها، فرق بين اني خاف مو غلط. مطب الجرة تمام. يلا ماما نلبس. بس انت بس عن جد شوفي، لا ما في حكي، انا ما بتحكي معي غير انا ومع حماتي، انا ورا حماتي اللي هي حياتي. اذا بتريدي احكي شو عندك؟ شو عندك؟ ما في شيء. يسلموا لي شعرات حماتي اللي هي حياتي، رومانيات علي ما علي رومانيات. عفوا عفوا بسم الله عليك. وين بصبغ لك؟ خديه على مركز تجميل، شوفي ايش بدك. ما في داعي. عم نشوف. لا والله لازم اروح اظبط انا ضفيري. ايه بالشام، بس بروح على الشام. tomorrow tomorrow. ايه الله لا يحرمني حماتي اللي هي وين. ما بحكي والله، ما بحكي الا مع حماتي. هون احكي احكي ايش عندك. ها راح سكر انا بظهرك. 1 2 3.